أول شيء الفكرة بتاع زرع الشعر ما هي فكرة قديمة عندي، فكرة جديدة. فكرت مؤخرا ورحت على الإنترنت وعملت بنقولوا جرد لبعض المراكز الصحية هون في إسطنبول. عملت كمان عملت تقييم لكل مركز، يعني على أساس الجودة، الأدوات المستعملة، الطريقة المستعملة، وش بالآلة أو بالماشين ولا باليد، الثمن، الكوست بتاع العملية، والأوتيل والتنقل من المطار للمركز. والحمد لله رحمة ربنا كانت معايا إني اكتشفت هذا المركز آدم حواء. وبمجرد ما اتصلت بالإخوان هون، أتذكر الأخ يمن هو اللي جاوبني الأول مرة على الواتساب، والحمد لله كانت التواصل كان بشكل جيد جدا، بشكل سريع يعني. وحسيت بأنه بيتكلم نفس اللغة، نفس الشاب، الحمد لله يعني. وحسيت إنه كان أكثر وضوح، أكثر شفافية، وأكثر يعني فهم الحالة. وأخذت منه تقريبا كل المعلومات، وأعطاني حماس أكثر اللي أروح. كنت يعني نظمت وقتي عشان أجي بعد رمضان، بس لما شفت هذا الحماس اللي جاني عشان العملية، رحت على المانجر بتاعي في العمل وحددته على هذه التجربة اللي أخوضها هنا في إسطنبول. هو كمان المانجر حمسني أكثر وأعطاني الإجازة الغير مبرمجة، عشان ما في إجازة المبرمجة بشهر في عيد الأضحى. وتمنى لي الخير، والحمد لله أخذت الطيارة ووصلت الحمد لله. الرحلة كانت عادية جدا مريحة، واستقبلني الأخ اسمه السائق بتاعكم، استقبلني أحسن استقبال يعني. ورحنا على طول على المركز، والحمد لله يعني. باختصار يعني التجربة، يعني لما دخلنا في مراحل العملية، التنظيف، التخدير، الحلق، قطف الشعر، زرع الشعر. أول حاجة أنا لما دخلت المركز، اسمه المركز أيوة العيادة، حسيت إني جالس بين إخوة يعني، مجموعة يعني. الابتسامة الحمد لله، كلكم مبتسمين وكلكم شباب، والطيبة بتبان على وجهكم، مش بالداخل، أكثر وجهكم أكثر. الحمد لله نفسيتي ارتاحت في الأول، وسلمتكم نفسي، سلمتكم راسي، وانطلقت في العملية. والعملية كانت صعبة، دقيقة جدا يعني. تطلب صبر مني أنا، وتطلب صبر من الإخوة التقنيين والفنيين والممرضين. الحمد لله يعني كانت تقريبا ما بين 8 ساعات حتى 9 ساعات. مرت في جو أحسن، في تتبع أحسن للحالة الصحية، لضغط الدم، مراقبة مستمرة طيلة العملية على فترات متقطعة. والحمد لله يعني مرت في سلام وفي جو رائع. وبهذه المناسبة أشكر الطاقم الطبي والطاقم الإداري كمان، حتى السائق، السيدة اللي حضرت لي الأكل والشاي، وكل مرة تتواصل معي الحمد لله. كخبرة يعني، كنظرة شمولية على هذه التجربة،
والله هذه تجربة فريدة من نوعها، تجربة رائعة مش ممكن أنساها يعني في حياتي، وأنا فرحان بها وأتمنى من ربنا أشوفكم مرة ثانية بس مش على الشعر. مع الشعر. الحمد لله، نتمنى يكون الشعر يرجع شوية شوية. بس هذه تجربة مش أقول رائعة، بس تجربة يعني محطة فارقة في حياتي يعني، وعليها بصمة، حطت بصمة على حياتي يعني. ما يمكن أنسى هذه التجربة بعد شهر أو شهرين أو ثلاث، هي انطبعت في مسار حياتي. والحمد لله أنا فرحان بها وساتيسفاي يعني من كل شيء، من كل الخدمات، من التواصل، من المطار، من التطبيب، من العلاجات هذه اللي تسموها الخدمات كعامة. الخدمات وطريقة إن شاء الله طريقة تتبع طريقة الاستحمام، طريقة العلاج. يعني فرحان بهذه التجربة والله.